سابقا في سويتشرز. اسمع مراد، ما تكسرش راسك، حوايج كيما هادو توالفهم، او باباك هنا وراه عاشهم. وشنو يعني تشكيل او عاش؟ واش عشت؟ لاباس عليك، احمد ربي اللي راني. بابا كان حالف فيا كسمع بال coupillage، بصح مزية دخل مراد وتلهو به. عندي خبر ليكم، ما لازم نروح غدوه. صح هادشي ما راحش يدوم، على خاطر مراد قال لنا باللي غدوه يعاود يروح. عيطولي j'ai du travail، عيطولي قالوا لي لازم ندخل غدوه، لازم نجي، لازم نروح. بركة مراد، بركة يتمسخر، طلع لامه يحب يضحك ويحب يقصر، ياك مراد؟ لا لا يما، لا لا. مراد ما راكش عاجبني هاد المروح اللي جاك على غفلة بين ليلة ونهار. بصح قلت لنا باللي مازال تزيد تريح معنا. قلت لكم قبيلة كنت برا، j'ai reçu un appel وقالوا لي il faut que je rentre، j'ai mon travail بابا. على بالك انت، على بالك بهادو الحفايز؟ non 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 non، على بالي، ما راك sûr؟ اني sûr بابا. و déjà نوصيكم حاجة واحدة اخرى تانيت، ما نعيمه تهلاو لي فيها parce que نخليها ما نديهاش معايا. هاد الليلة دار تهولت. تخلي نعيمه؟ يما شحال وهي تستنى باش تروح نعيمه، عم بالها هاد المرة خلاص. ملاكي سمعت بلي ولدها راهو رايح ونعيمه تقعد، ما حبتش تسكت. حتى بابا ما خلاتوش يكمل يزقي عليا. نعيمه يا ويلي يا ويلي يا ويلي، نعيمه خلالي النار وخلالي l'essence. شبيك تكرزي، شبيك تكرزي وتطلعي في صوتك، ومن بعد الا قعدت نعيمه واش كاين؟ اسمع وليدي روح. انا j'en ai marre هاد الدار، الكذابين يا الكذاب. واش فيها هادي؟ واش كاين؟ ها يما، ها تعي غدوه غدوه. روح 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 وليدي معها، روح روح. زيدي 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 يا نعيمة، كسري الدار، كسري زيدي، هاوليك خلالي جهنمة في الدار، خلالي جهنمة. ويلي واش ندير بها نعيمة؟ كون راحت وخلت لي ولدي، هي الجرة، هي تظل تسحر فيه، دقدقت الدار، كسرت الدار. زيدي يا نعيمة دراهمك. هاوليك هاوليك، هاو السبع تاعك، هاوليك. خليه خليه تولي الجهنمة اللي قعدت لي في الدار. يا ودي هاي الجهنمة ليكم، خلوها ليكم. يا ويلي يا ويلي، دقت لي الدنيا كسرتها. اختي اليوم رايحة مين؟ قعد مع يماك، قعد راح نموت، راح نموت، تاكلكم نعيمه، تاكلكم كامل. يا يما يا يما. سيت نرقد بصح ما قدرتش، قعدت غير نخمم على واش صرالي، كاع الخدمة القراية والعيا تاع اليامات الاخرين في باطل. ولو كان زعما نزيد نستعمل smartphone تسقم الحالة. ها لا لا، ياك عودت نحبس، انا على بالي بلي ما درت والو ودوك الحق يبان. بصح واش ندير لو كان نتحاوز؟ ماما خلاص بركي ما تبكي، دوك يروح يخدم ويعاود يولي. خليني نبكي على وليدي العزيز وهذيك العقرب اللي قاعدة هنا واللي ما عندهاش القلب، اللي راجلها رايح وهي قاعدة ما عم بالها بالدنيا. صبري روحك يا بنتي، بارك لا راكي تبكي وتعيطي، راه يروح ويولي لي. يما العزيزة يما. صباح الخير عليكم. هاي وانت قاعد يا برد القلب. شبيك هذا مع صباح ربي النواح تاعك هذا واش كاين؟ خليها تبرد قلبها، خيرها وليدها اللي رايح لفرنسا. اللي راه رايح وراح يخدم، وش بيكم رايح انتوما؟ يخدم؟ كيفاش الخدمة ما كانش في الجزائر غير في فرنسا. يا هو خدام في فرنسا، وش بيكم هذا؟ صباح الخير. يما العزيزة. مازال ما با فاهمها بلاني خدام. فهمتها، قلت لها بلي راك راح تخدم، راك مولي خدمتك، وهما راهم صبحوا عليا بالنواح والبكا تاعهم هدايا بلا سبه. ساره اختي فهمي يمك. يا خو من الصباح وانا نفهم فيها، قلت لها بركي ما تبكي دوك يروح يخدم ويعاود يولي، ما حبش تفهم. ونعيمه نوصيك عليها ما. وغدي خلوني نهدر، خلوني نغرد ونبكي، علاه توصينا احنا عليها، وصاها هي علينا، وصاها هي ما علينا. خلاص ما بابا. شوف وليدي مراد وليدي، روح الله يسهل في un beau voyage، وخدمتك هي الصح، ونعيمه ما تكسرش راسك، راهي في دارها، راهي هنا، فهمت؟ اسمع انت، ايه اسمع، نوض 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 يا بارد القلب، نوض نوض تسلم على خوك ورايح. خويا ما تنساش منين جيت. اييه هو تاني هاد الهضرة كان قالها لي الشيخ، سما مراد على بالو ولاكش ما راهم مخبي عليا. بالك زهر انا برك اللي موسوس، بصح كيفاش نعرف؟ زعما نسقسيه. فهمتك وقلت لك. خلاص راهو راح. بالك على روحك وليدي، استحفظ على روحك وكل مليح ياك. خلاص يما. باب العزيز. تهلا في روحك. روح. ماني. خلي في روحك. اختي عزيزه. فكر عليا وخير عليا وليدي. صح امين. صح. Ça va؟ Ça va pas. واش بيك غير خير؟ Lecteur حكم عندي ال copiage. Copiage؟ بصح ماشي ديالي. قال لك بالسيف بلي ديالك. عيط لمدام خالدي قالها شوفي تحت الطابله بيت تلقاي copiage. عباك باش كاع واش ندير. ملي دخلت انسه في حياتي بدلتها لي كامل. كانت تعاونني، كانت توري لي، كنت نحفظ. تبدلت انا ماشي امل الاولاني. وال copiage والله ما ديالي. يا قول لي زعما ماشي انت. ماشي انا. يا ماشي انا اللي درت ال copiage. بصح ني شاك في هذاك زاك، لا غاني شاك فيه. بعد ما حكيت له واش صرا ليه، جليل ما فهمش على ما حبيتش نستعمل smartphone باش نسلك روحي كيما مداري. فهمتو باللي خلاص ما رانيش حاب نعاود نستعمله، على خاطر كل ما نسقم مشكل به يبان لي مشكل واحد اخر. انا je croyais que راح نولي bien، c'est vrai وليت bien مع انيسة et tout، mais عرف انا خصيتني غير انت. شكون هذا؟ طوني. هذا راهو الصحق. اسمع انا نروح دوكا، شوف واش يسحق ونعاود نولي. OK. ماذا ربي يفرج. من بعد امين استعمل التليفون la dernière fois ورجع لي بالخبر. و déjà انت راني سمعتك البارح قلتي عليا ستوته. ايه قلت ستوته وقلتها في دارك وفي وجهك وما تحشميش. Ça va؟ انت اللي ما تحشميش. خلاص ça y est دوك احشموا شوية باباك انا. Ça y est انا نخرج la terrasse نروح نتنفس شوية. قنطوني. ساره ساره خليها تروح تشم شوية هواء. عاود تهضري مع بنتك خليها. ساره كانت دايما حابة تعرف واش كنت مخبي في السطح. اسمعي هاتي la télécommande. والله ما تديه. وزيد تحلف، قلت لك اعطيني la télécommande خليني نشوف المسلسل تاعي. هاي عطيني ال télécommande هنا. هاي عندي ماتش نشوفو انا. Ça va هاي. ساره فاقت لي والعائلة دوك كاع يلحقوها. Switchers.